سلام سلام، مرحبا بكم معي في قناتي Bonheur sans gluten للوصفات الخالية من الغلوتين. جبت لكم بيتزا بفرينة نوميديات mix اللين، الخليط المتعدد الاستعمالات. نبداو على بركة الله. حطيت كاس ماء دافي، 220 grammes d'eau tiède. حطيت ملعقة صغيرة سكر، une petite cuillère de sucre، une demi-cuillère de levure boulangère à café toujours، ملعقة، نصف ملعقة صغيرة خميرة الخبز. حطيت ملعقة كبيرة حليب بودرة، une grande cuillère de lait en poudre، un blanc d'œuf، بياض بيضة، وخلط كل شيء مليح. J'ai bien mélangé le tout. واضفت عليه 240 غرام فرينة نوميديات الخالية من الغلوتين، ال mix اللين اكيد، 240 grammes de farine sans gluten نوميديات. من بعد عجنت مليح، اضفت ربع ملعقة ملح، وهنا الملح كل واحد والذوق تاعو، وملعقتين كبيرتين زيت، deux grandes cuillères d'huile et le sel selon le goût. عجنت كل شيء مليح ومن بعد جبت بلاطو دهنتو بالزيت كما راكم تشوفوا. فردت العجينة بالطريقة اللي راكم تشوفوها باش يكون عندي الجوانب، ودرت عليها صلصه الطماطم، شوية فلفل حلو، وتزيين كل واحد كيفاش يحب. وحطيتها على درجه 250 درجه في الفرن من الفوق والتحت. كي خرجتها كملت التزيين تاعي، حطيت ال thon، ال fromage، الزعتر، الحبق، وجا الذوق رائع كما راكم تشوفوا، طرية هشيشه لينه، حتى باتت تقعد محافظة على قوامها، وشهيه طيبه. الى وصفه اخرى ان شاء الله.